فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم ودمر ديارهم ومزق جمعهم ونكس أعلامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم أهلك اليهود والنصارى والمشركين اللهم أهلك اليهود والنصارى والمشركين اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المآثم والمغرم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار اللهم انصر الإسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر إخواننا في الكشمير اللهم انصر إخواننا في الكشمير اللهم احفظ إخواننا في الكشمير اللهم احفظ صبياننا في الكشمير اللهم احفظ صبياننا في فلسطين اللهم احفظ صبياننا في فلسطين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم احفظ الحرمين يا حفيظ يا فياض اللهم احفظ الحرمين اللهم احفظ الحرمين اللهم احفظ إخواننا اللهم احفظ إخواننا اللهم احفظ أخواتنا اللهم احفظ أمهاتنا اللهم احفظ آبائنا اللهم احفظ زوجاتنا اللهم احفظ أبنائنا اللهم احفظ بناتنا اللهم احفظ أخواتنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم أنت أعلم إن في هذا المسجد عالم يعلم القرآن يا الله يا الله اشف مرضاه اشف مرضاه يا الله بارك في علمه يا الله بارك في رزقه يا الله بارك في رزقه يا الله بارك في عمره يا الله بارك في عمره يا الله اشف مرضه
مرضه يا الله، اهد قلبه يا الله، بارك في علمه يا الله، بارك في رزقه يا الله، بارك في عمره يا الله، بارك في عمرهما يا الله، بارك في رزقهما يا الله، بارك في علمهما. اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات. اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات، اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. يا دافع البليات ادفع بلاءنا. اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا، اشف مرضانا، واشف مرضى كل المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم حل كل مشكلاتنا يا حلال المشكلات، يا حلال المشكلات، حل كل مشكلاتنا. اللهم بارك يا الله، يا الله. اللهم بارك في رزقنا، اللهم بارك في عمرنا، اللهم بارك في علمنا، اللهم بارك في علمنا، اللهم بارك في رزقنا، وبارك في عمرنا، وبارك في عمرنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل قيامنا كما تقبلت من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على النبي